السلام عليكم اخوات، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنى الله سبحانه وتعالى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم جيت ننزل واحد الشهادة ديال هاد عرف الاسد. هاد العرف الاسد انا كنت كنستعمل المكملات وكانوا عندي امراض يعني لا تعد ولا تحصى، كنت كنستعمل المثلث الذهبي وبزاف د المكملات استعملت. ومن دخلت عرف الاسد زدت على حساب الاكتئاب والاعصاب، وملي شربت العرف الاسد لحد الان دابا غنكمل عام، شربت 3 شهور متتابعة، يعني ديك 3 شهور ما زيد شربته. ديك 3 شهور عطاتني واحد الفائدة راه ما تصورش، رغم انني كان عندي اكتئاب حاد. الاكتئاب ديالي كان عندي واحد الدواء كنت كنشربو، اقبح دواء يعني مرض نفساني، يعني اي واحد يقول على الدواء تقريبا بزاف الناس يعرفوه، كيقولوا زيبام، كيشربوه الناس المخدرات، كانوا كيعطيو لي في الطبيب مرض نفساني باش انني الحيوط كانوا كيظهروا لي كحال، يعني الاكتئاب كان عندي ماشي شي حاجة. الله يستر يا ربي، الله يحفظكم ونجيكم. الضيقه كانت ساكنة فيا بموضه ما كتحيدش مني دائما، وكان عندي كيبقاو يظهروا لي الحيوط كيظهروا لي كحال، ما بقيتش كنحمل حتى الهضرة د ولادي ما كنتش كنحمل. رجعت واحد الاكتئاب يعني كان عندي حاد، فهمت. وملي استعملت الدواء المرض النفساني كان كيهدني الحق. ملي استعملت هذا عرف الاسد راه تبارك الله ما شاء الله، راه من ديك الساعة ما عرفت انني نحيط كحال، ما عرفت الخنقه، يا ما عرفت انني الهضرة د ولادي ما نطيقاشي، راه ما كنتش كنطيق بنادم نتلقاه، ما كنتش كنبقى نحمل نتلاقى حتى اي واحد. راه تلاقيت شي واحد يعني بحال كبزز، يعني كنت فقد السيطرة على راسي من ناحية الاكتئاب ومن ناحية السكر اللي كان فيا، وهذيك كانوا كيجوني شي اعصاب راه واقيلا تقريبا الحومه كانت كتسمعني، راه ما كنتش كنرد البال ان شي واحد كيسمعني، يعني ديك العصب واخا كنغوت وداكشي ما كنبردش. ولكن سبحان الله ما شاء الله، راه ملي شربت هذا المكمل يا ما عرفت هذاك الشيء هذاك انه دور بيا، يا ما شاء الله. هذه شهادة راه الا كنت كنكذب فيها او كنقول شي حاجة ما كايناش، راه غنتعاقب عليها غدا يوم القيامة. هذه راه شهادة، والانسان اللي كينزل الشهادة ماشي هذيك، راه الله الشهادة راه ربي كيعاقب عليها. هذه شهادة لله وحقيقيه بفضل هذا المكمل هذا راه معجزه الهيه، يا من ناحية هذا الاكتئاب والاعصاب ما شاء الله عليه، راه ما شاء الله عليه، يعني تبارك الله عليه.